الحديث ديالنا على الطوموبيلات ديال من 4 المليون حتى ل5 المليون. الناس اللي مازال متابونش معنا كيشوفونا أول مرة يتابوناو معنا، والناس اللي مكيتبعونا يديرو لينا لايك ولا التعليقات باش نبقاو ديما يوصلهم الجديد. نبداو بأول سيارة هادي بولو فولكسفاغن. ممكن هاد الكاروسري هذا تاخديه في ليسانس موديل تاخد من 2005 حتى 2008، راك تخلص شي 650 درهم ديال الضريبة. موتور فيها راه انكاز، موتور فيها راه مليح. ولا بغيتي تاخدها في المازوط راه تاخد هاد الكاروسري هذا اللي عنده البارابورات دايرين، تاخد فيه تا هو الموديل من 2004 حتى 2006. تاخدها في المازوط. هادي راه 8 الخيل، راه بحال عندك زيبرا، بحال راكب على زيبرا ب4 المليون ونص ولا 4 و800. الطوموبيلة راه صحيحة، بياس ديالها راه موجودة تتجي من برا. الطوموبيلة راه ممتازة. عندنا هاد 190 هادي، الناس اللي كيعز عليهم المرسيدس، كاروسري ديال 190 راه بلا ما نهضرو عليه. والموتور راه متيخسرش فيها قاع نهائيا، السخونية راه متشوفاش. هو الانسان اللي باغي يشري 190 انا كنصح الناس ياخدو موتور يكون نورمال، حيت ما كيكونسوميش المازوت بزاف. من ناحية راه كاين اللي فيها الكليمة وكاين اللي ما فيهاش. هو كما كنوصيكم ديما، اي سيارة الانسان بغى يشريها ضروري لا فيزيت تكنيك، فحص تقني، ماشي دير لا فيزيت ديالو على حساب النويمرات وداكشي. راه ممكن تاخد فيها الموديل من 90 91 حتى 92. ديوانة 2008 راه فيها الديوانة هي 2009 2010. تاخدها بهاد الثمن اللي دوينا عليه، راه مليح فيها قاع. تاخديه ب50,000 درهم، موديل 91 ولا 92، ديوانة 2008. خود الموتور نورمال. حتى الصالون راه فيها هاد الباج، وفيها كاين واحد الصالون كنقول ليه حنا الصالون كحل، وفيها الصالون جاكار والطابلو هابط. الطوموبيلة راه زوينة. هادي راه الميكان كلاسيك، راه 7 الخيل، كتخلص 700 درهم ضريبة. طوموبيلة راه ممتازة، فيها موتور دي تي ماشي دي سي، دي تي اي. فيها اللي فيها الكليمة وفيها اللي ما فيهاش كليمة. طوموبيلة راه الكاروسري راه رونو، موتور راه مفيش المشاكل صراحة. فيها واحد المالا راه كبيرة، راه اللي عندك مثلا اي حاجة بغيت تهزها فيها المالا راه كبيرة فيها تبارك الله. من ناحية العمل ديالها راه مخيرة، البياس ديالها راه موجود. كاين عند المالين القطع الغيار، اي واحد مشيتي عنده تلقى عنده البياس ديالها. هادي راه الكوبي ديالها، الناس اللي عزيز عليهم من حديد كوبي متيبغوش المالا، هادي راه الكوبي ديالها هي راه تاخد فيها موديل 2000 2001 2003. تقدر لقيتي شي حاجة نقية راه توصل حتى ل50,000 درهم. وهاديك الكلاسيك ديالها مواد المالا راه تاخدو 4 و200. إلا كانت شي حاجة مليحة 4 ونص 4 و600. موديل 2000 2001 هي اللي فيها هاد الكالاندر هذا نوفو، حيت كاينة واحد الوحدة 99 98 مفيهاش هاد الكالاندر هذا ديال نوفو. طوموبيلة راه جربتها انا بالتجريب وخديتها للناس ديجا، صراحة طوموبيلة ممتازة. البياس ديالها مثلا يخصك باب، يخصك كابو، اللي خصها ديك البارشوكات ديالها كلشي موجود. هادي راه الكورولا، الناس اللي عزيز عليهم الحديد ديال الجابون، هادي راه كورولا، تويوتا كورولا. صراحة الموتور هادي راه تاخد فيها الموديل من 2005 2006 حتى 2007. الموتور فيها راه نورمال، فيه لي زانجيكتور عاديين والبومبة عادية. صراحة الموتور ديالها راه بحال عندك ايسيزي بيكوب. راه ما الموتور ديالها راه ما تيخسرش نهائيا، السخونية راه ما تشوفهاش. هو الوريقات ديالها راه هي شي 1500 درهم ديال الضريبة. المهم راه زيد عليك شي 1500 درهم في العام. واني راه الصح والعمل الناس اللي عزيز عليهم الحديد ديال الجابون، هذا راه الصالون ديالها من الداخل. راه طوموبيلة صراحة كونفور، كتحس بها زاكية. ما من الكاروسري ديالها راه بصح راه مندويوش عليه. هادي راه بحالها تقريبا بحال 190. هادي راه كتكون شوية طالعة شوية في الموديل 2005 2006 حتى 2007. فيها هاد الكاروسري هذا، حيت من 2009 والفوق بدات كتخرج هذيك الميلينيوم نوفو ديالها، راه فيها موتور هذيك انجيكسيون ضو، كنقول لها حنا الكورولا ميلينيوم. هادي راها ممتازة صراحة. الناس اللي باغا تشري بهاد الثمن ديال 4 و200 4 و300 4 ونص على حساب الموديل وحساب النقا.
ديما كيما كنقول لكم أنا الحديد راه ممقادش، راه كاين واحد الفرق حتى ل5000 درهم، 3000 درهم، 4000 درهم، حتى ل5000 درهم، على حساب النقا ديال الطوموبيل اللي لقيتي والموديل. الفرق عام على عام كيتغير الثمن. هادي راه 19 شامط، الناس اللي كتبغي 19 كتبغي المالا، هادي راه 19 شامط، راه تاخد فيها شي حاجة راس سوق موديل 94 95 ديواني 2008 2009 2010. حيت كاين فيها واحد الموديل راه بلاد راه كيكون فيه حتى ل96. هادي راه كندوي معاك لو الانسان اللي بغى ياخد شي حاجة ياخد شي حاجة مدونة صراحة، راه خدمات مزيانة، وراه 7 الخير كتخلص 700 درهم ضريبة. طوموبيلة راه مفيهاش مشاكل، فيها لي زانجيكتور عاديين، فيها البومبة عادية، مفيهاش الضو. طوموبيلة اقتصادية من ناحية المازوت. وحتى هاد الحديد اللي وريتكم كامل راه متلقاش مشكل في البيع ديالو، راه تبغي تبيع في البلاصة، راه ماشي كل هاد الحديد راه مطلوب في السوق. هادي راه الكوبي ديالها، غتاخد فيها شي حاجات هي مليحة موديل 94 95 ديوان 2008 2009 2010. حيت راه في 2010 حبست هاد الديوانة ديال الحديد ديال اللي عنده العمر ديالو أكثر من 5 سنين، حبسات في 2010. هادي راه تاخدها حتى هي ب4 ونص 4 و600 4 و700 قاع الماكسيموم، شي حاجة مليحة. راه الفرق هي والأخرى غير في المالا، راه الكابو راه تقريبا بحال البيبان بحال نفس الموتور. البياس ديالها راه موجود عند حنا كنقولو مولاي لافير، هاي موجود عندهم البياس ديالها، أي حاجة بغيتيها وما غاليش البياس ديالها. راه خدمات عزيزة على الناس بزاف، كانوا كيكسبوها الناس ديال التعليم بزاف، وراكم عارفين الناس ديال التعليم الحاجة اللي ما كانتش نادرة ما يكسبوهاش. هادي نقولو في الجي تي دي كنا دوينا على لاسيان ديالها، هادي راه النوفو. هادي النوفو فيها البارشوكات كيكونوا بومبي بحال هكا، كتكون الطوموبيلة زايدة شوية في العمارة على الأخرى، وحتى في العمر كتكون زايدة. موديل 90 91 92 ديوانات هي 2008 2009 2010. راه تاخد شي حاجة مليحة، ما نتذاكروش عليها بهاد الثمن ديال اللي قلت لكم ديال ما بين 4 حتى ل5 المليون. كيبقى الفرق ديما ديال 3000 درهم ولا 4000 درهم. راه المليح فيها تاخدي ب4700 4800. الا كانت شي حاجة زعما مهلية بزاف 50000 درهم. حتى هي البياس ديالها راه موجود. الموطور راه فيها موطور كاين نورمال، وكاين فيها موطور تيربو، وفيها كاين واحد الموطور تا هو انتركولير. هادي راه الكرون بونتو هادي راه تاخدها في ليسانس، تاخدها بهاد الثمن ديال 4800 حتى ل5 المليون. تاخد فيها الموديل من 2008 2009 حتى 2010. تقدر توصل لهاد الثمن ديال 50000 درهم، تاخد شي حاجة زوينة ونقية. غير حدي مع الانسان بحال هاد الكرون بونتو راه كتكون بزاف في اللوكاسيون، الانسان يقلب مزيان ما ياخدش لاكسيدون. طوموبيله راه الموتور فيها راه ما ياكل حتى شي حاجة، اقتصادية، بريستيج لا في النظرة ديالها لا في كلشي. يركبوا عليها بنات ورجالة ما كاينش مشكل صراحة. كاروسري ديالها مزيان، فيها دوبل لاسيستي، بغيتي تخفف لاسيستي كتر تخفيه. هادي راه الناس اللي كيخدمو تما راه منسيناهمش، عزلنا ليهم هاد الاكسبريس. هادي اكسبريس راه تاخد فيها الموديل من 2000 حتى ل 2004. تاخد فيها شي كاروسري يكون مزيان، موتور فيها راه تقريبا راه بحال ديال 19، موتور فيها عادي راه ديال الخدمة. هادي البارتنير كنا دوينا على ديك البارتنير الاخرى اللي عندها البارابولات كبار. هادي البارتنير شينوية، فيها الكاروسري صح من الكاروسري الاخر، ومطلوبة على الاخرى. مثلا الانسان الا ركب وخدم وهز عليه السلعة وبغى يبيع وداكشي، راه في البلاصة هاد الشينوية راه مطلوبة بزاف. اصلا هي راه قليلة في السوق، وحنايا حيت كنقولو ليها الشينوية حيت كاين الفرق بينها وبين الاخرى في هاد البارابولات القداميين كيكونوا صغيورين واحد شوية، ومسمينها حنا الشينوية، كنقولو ليها الشينوية. هادي الكاروسري ديالها راه صح من ديال الاخرى، وصراحة راه في الخدمة راه ممتازة. كنقولو حنا راه ما كتكزرش بحال الاخرى، كاين حيت الاخرى شوية داك ليسيو ديالها اللور كتكزر منو، هادي راه ما كتكزرش. هادي الصيانة كنا دوينا على الباليو وما دويناش على الصيانة. هاد الصيانة زايدة على الباليو عيب المالا، راه نفس البيبان نفس الكابو نفس الموتور، راه نفس اقتصاد في المازوت. 7 الخيل هي راه كتخلص 700 درهم في الضريبة. راه تاخد فيها الموتور فورما ديال الطاليان، راه تاخد فيها الموديل 2000 2001 2002 حتى 2003 الفورما ديال الطاليان. 2004 2005 2006 بدات الفورما ديال البرازيل. من الأحسن تاخد الفورما ديال الطاليان
طوموبيلة راها ممتازة، راه ركوب و كلشي.